السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم جبت لكم لقطات وتوقعات من مسلسل جوديا من طرف قناة الأولى. قبل ما نبداو ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك والجرس باش يوصلكم كل فيديوهات ديالي. واذا عجبكم الفيديو ديروا لايك باش ننزل فيديوهات ان شاء الله جديدة. المهم خواتاتي، ملي سالت الحلقة 11 فاش فطومه كانت كتهضر مع بلاره وسمعت الصداع في الجرده، طبيعة الحال خرجت وطلات، وغادي تلقى العائلة ديال الخدامة اللي كانت عندها وغادي ياخذوا الحق ديال البنت ديالهم اللي ضربها منير. فطومه غادي تبدا وتهدن في الامر، قالت ليهم خرجوا من داري اولا نعيط لكم للبوليس. بلاره ملي شافت هاد المنظر خافت. من بعد غادي نشوفوا جوديا اللي باغا تفقس كريم، ولكنها باقي كتبغيه بزاف. في ديك الوقت كانت في القهوة كتفكر وهازه التليفون في يدها كتفكر في الانتقام. هنايا الحاج بن سالم رجع من الدار وغادي يكون فطومه باغي يتزوج. هنا فطومه غادي تصدم وغادي تقول له شكون هي هادي اللي هتزوج بها؟ قال ليها هادي مازال صغيرة. قالت له فطومه هادي غير هتديك على الفلوس ديالك. وهنايا فطومه تعصبت بزاف، والحاج بن سالم قال ليها غادي يتزوج وغادي يعرض على كل شيء وغادي يدير حفلة كبيرة. هنا كريم غادي ينهار بالبكاء. هنايا جوديا غادي تقبل على الحاج بن سالم وغادي تتزوج به. في الحلقات اللي جاية غادي تشوفوا جوديا جات للفيلا وجابت الصديقة ديالها معاها يطو. هنا فطومه ما غاديش تكون حاملها بتاتا. في النهار الاولاني غادي تبين الحق ديالها وغادي تكون فطومه كتبين ليها غير الضحكة الصفراء، ولكن هي القلب ديالها حاقد عليها من النهار الاولاني. وهنايا غادي نشوفوا ان الحاج بن سالم غادي يفيق في الصباح وغادي يتجه للمطبخ وغادي يطلب من الخدامة جديدة بلاره تخرج، وغادي يقول لها انا اللي غادي نوجد الفطور للعروسه جديدة. من بعد غادي تجي فطومه للمطبخ وغادي تشوف الاخ ديالها في المطبخ وغادي تقول له شنو هادشي اللي عدلت لك العروسة جديدة، وغادي يكون الجواب ديالو انه هو فرحان وكطلب منه بان الخدامة هي اللي تدي ليها الفطور. جوابه كان هو اللي غادي يدي ليها الفطور نجوديا. وهنا فطومه بداو كيترسخوا ليها افكار ان جوديا غادي تستولي على جميع املاك الحاج بن سالم، وبدات كتفكر في افكار خطيرة لابعاد الاخ ديالها عن جوديا. ومن بعد غادي نشوفوا شيماء اللي غادي يرجع الزوج ديالها من السفر، وهنايا شيماء غادي تواجه الزوج ديالها بانها حامله. هنا الزوج ديالها غادي ينفعل وغادي يتعصب وغادي يقول لها مع من تشاورتي. هنايا غادي تقول له هادشي جا من عند الله. هنايا غادي يقول لها هادشي ما جاش بوحديتو. هنايا غادي تعيط شيماء فطومه، غادي فطومه غتواجه الزوج ديال شيماء، غادي تحاول تهدنو، ولكن الزوج شيماء ما غاديش يتهدن، غادي يخرج غادي يسمح فيهم. هنايا منير غادي يجي عند شيماء اخ ديال شيماء، غادي يقول شيماء جمعي حوايجك وغادي نديك معايا للفيلا. هنايا غادي يقنعها وغادي تجمع حوايجها وغادي تمشي معاهم للفيلا. هنايا غادي نشوفوا زيزو اللي قنعت العربي باش يسترجع الاموال ديالو من عند فطومه، حيت العربي نادم على الاموال ديالو كاملين اللي عطاهم من فطومه. هنايا زيزو غادي تقترح عليه فكرة بان الابن ديالو يتكتب له فطومه الاموال باش يعمل بها مشروع. هنايا العربي اقتنع بالفكرة ومشى عند فطومه واقترح عليه هذه الفكرة ديال يعملوا الابن ديالو مشروع. وهنايا باش يتشارك مع زيزو في المشروع اللي اقترحت عليهم. صافي فطومه اقتنعت وغادي يعملوا مشروع مع زيزو. هنايا زيزو داكشي اللي بغات. هنايا صافي منير غادي يبقى يقترب، غتشوفوا الحلقات المقبلة غادي يبقى يقترب من زيزو، غادي يبدا يبغيها بزاف بواحد الدرجة كبيرة، غادي يبدا يبغيها. هنايا صافي منير ما يبقى يتحكم في الاعصاب ديالو، يبقى غير ضاحك نشيط. الاخت ديالو غادي تبهر فيه، غادي تقول سبحان الله تغير، رجل الله غير بالمشروع اللي عمل، ولكن هي زيزو هي اللي غيراتو، هي اللي خلاتو ضاحك نشط. هنايا غادي نشوفو يطو هنايا اللي هتبدا المصاعب ديالها. مع الاخ ديالها والزوج ديالها اللي هربت منهم، وخصوصا ملي ماتت الام ديالها. دابا جاو كيبحثوا عليها وفعلا غادي يلقاوها وغادي يجوا عند القهوه. غادي يجي الاخ ديالها نيلا، غادي يتدخل جوديا وغادي تدي يدو معاها للفيلا. تما غادي تبدا فاطمة غادي تبدا تعيط لجوديا، غادي تقول لها جوديا بان الخطة راها تبدلات وهي باقا كتفكر في الانتقام. هنايا فاطمة غادي تسمع كنزه وغادي تجي وغادي تقول فين هي الاخت ديالها، وغادي تبدا تبحث عليها في هذا الموضوع. هنايا العربي هو الاب ديال جوديا وديال كنزه. هنايا شيماء غادي تبدا تقرب من جوديا وغادي تمشي تعاود ليها المشاكل ديالها مع الزوج ديالها. هنايا هاجي فاطمة وغادي تقول جوديا بعد لي من بنتي، يعني ما تهضرش معاها. وغادي نشوفوا جوديا غادا تقرب من العربي، فاطمة ما غاديش يعجبها الحال. العربي غادي يبقى يبغي بلاره، البلاره اللي جابتها زيزو باش تنقل ليها الاخبار، هما كانوا متفقين باش غادي تنقل ليها الاخبار، هي عدلت الخطة من الاول. بلاره غتقول العربي بعد مني اولا غادي نقول لفاطمة. في الحلقات المقبلة غادي نشوفوا العربي تسمم، غادي نقول لكم شكون سمو في الحلقات المقبلة. كذلك غادي نشوفوا الحاج بن سليم هتشدوا la crise بالاعصاب وكثرة المشاكل، غادي تشدوا la crise، ولكن ما غاديش نقول لكم علاش حتى نكملكم على الحلقة القادمة. هنايا غادي نقول لكم مع السلامة، bye bye. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديال الفيديوهات. مع السلامة.